السلام عليكم. اليوم نكملو الكور تاع دوزيام سيمين دو ديفلوبمون و نبداو بسم الله. بون الخطره اللي فاتت في لا بروميير سيمين وين حبسنا في اون بلاستوسيست واش فيها تروفوبلاستيك، فيها دي سيلول تروفوبلاستيك اللي على برا، فيها داخل ان بوتون امبريونير سون دي سيلول سفيريك، وعندنا لو بلاستوسيست. هذه قلنا بلي راح دارت لا ميغراسيون l'utérus, l'endomètre. Donc, le 6e jour, la deuxième semaine, le 6e jour jusqu'à 15e jour à peu près. وش يصرا فيها؟ يصرا فيها 4 صوالح. صرا فيها la nidation اللي هي l'implantation تاع بلاستوسيست داخل la muqueuse utérine. كي نقولوا la muqueuse utérine هي نفسها l'endomètre. Voilà. صرا لا prégastrulation اللي هي تحول نتاع le bouton embryonnaire en disque didermique ou un germe didermique, ou l'aminogénèse هي la formation تاع vésicule amniotique, ou عندنا à la fin blastocèle يولي une vésicule ombilicale. وهنا دخلت la deuxième semaine. نبداو بلانيداسيون. لانيداسيون شنو هي؟ l'implantation تاع l'embryon تاعنا داخل l'endomètre. Grâce à quoi? Grâce à la إفرازات أستريوبروجستاتيف اللي يفرزهم لنا le corps jambe. Voilà. La nidation تصرا داخل le tissu. C'est pour ça نعيطولها interstitielle. Voilà. Parce que le blastocyste يكبر داخل la muqueuse utérine. Ça veut dire داخل un tissu. C'est pour ça نعيطولها هكا. La nidation est très importante. علاه؟ Parce que وكان ما تراش هي ما يقدرش يكمل الحمل ما يقدرش، باسكو علاش؟ حنا عندنا الاوفوسيتي تاعنا عندها تقدر تعيش وحدها، تقدر تكون مستقله فتره محدده برك، ومن بعد سيبون بعد لو كان ما نزودوهاش بالماكله وبلوكسيجين وكاع تموت. دونك لازم صرا لانيداسيون باش تقدر تكمل لا جيستاسيون. هاد لانيداسيون يصراو فيها ثاني 4 صوالح اللي هما يصراو تغييرات على البلاستوسيست ولا ميكوز يوتيرين لا لوندومتر. يصراو تغييرات باش من بعد لانتراكسيون تجينا ساهله. من بعد صرا اون انتراكسيون بين البلاستوسيست وليبيتيليوم يوتيرا قبل ما توصل لا ميكوز يوتيرا. ليبيتيليوم جاي قبل. هنايا بون هادي لاباري، هذا هو الميومتر هذا، وعندنا هذا هو لوندومتر ولا لا ميكوز يوتيرين، وهنا لا كافيتي تاع ليتوريس اللي من بعد يخلص فيها لا غروسيس. واللوندوميتر ليبيتيليوم نورمالمون يجي هنا، يجي قبل ليسونسيال قبل ما نوصلو للوندوميتر ليبيتيليوم. دونك تصرا اون انتراكسيون ومن بعد لو فرانشيسمون تاع ليبيتيليوم يوتيرين بار لو بلاستوسيست. صافي البلاستوسيست يجوز على ليبيتيليوم يوتيرين باش يوصل لي لا ميكوز يوتيرين. من بعد تصرا لانتراكسيون انتر لو بلاستوسيست و le corion تاع la muqueuse utérine. هذه هي l'anidation. نبداو jour par jour. في 6e jour مورما يكون تنحى هذاك لا زامبوليس تكون تنحات وكاع. واش يظهر؟ لي سيلول تاع لا كوش تروفوبلاستيك يبداو يزيدوا ويبداو يزلقوا في ليبيتيليوم، يبداو يتسرسبوا داخل ليبيتيليوم grâce à une action protéolytique نتاع هادوك لي سيل. هاد لا ميثود تبقى تكمل حتى تصرا لا بينيتراسيون داخل لوندومتر يوتيرين و ونوصلو للتيشي كونجونكتيف. فوالا. بعد هذه تصرا سيزيام. بعد في 7 جور واش يصير؟ هادوك لي سيلول تروفوبلاستيك اللي كانوا هنايا ينقسموا، يولوا عندي 2 كوش. اون كوش تكون مسقمه مليح وشابه نعيطولها سيتو تروفوبلاست، هذه هاي دايره تكون اون كونتاكت مع لو بوتون امبريونير وتكون اون كونتاكت مع البلاستوسيل، هذه هي. واون كوش تكون خضراء كاع وعندها كامل، هذه نعيطولها لو سينسيسيون. واش معناتها هو الفيوزيون تاع دي سيلول، هو نجمعوا دي سيلول بزاف يولوا يبانوا لك شغل سيلول وحده فيها بزاف لي مواهب. فوالا هذا هو. هذا واش نعيطولو
سينسيتيو تروفوبلاست. هذا واش يصرا في 7 جور. بعد في 9 جور نورمالمون من 7 في 8 جور واش يصرا، ماشي في 9 في 8 تصرا لا بريغاستريلاسيون وتصرا لا مينيو جيناس، بصح هادو بعد نحكو فيها. من 9 جور زيد تكمل لانيداسيون. واش يصرا هذاك سينسيتريوفوبلاست هذاك ما نفهميش هذاك واش يكون لي يدير لي دي لاكون. هادو لي لاكون هادو لي لاكون en même temps le germe يكون يدخل داخل لو تيشو، داخل l'endomètre، يبدا يدخل داخل. هادوك لي سيلول سيتوتروفوبلاستيك contiennent leur prolifération دايما لي سيتوتروفوبلاستيك دايما يكملوا لا prolifération تاعهم. و سينسيتريوفوبلاست هذاك قلنا بلي دار دي لاكون دونك كبر، وهذه راهي تكبر دونك لو جيرم يبدا ساغروندي، يبدا يكبر. 10 jour واش يصرا لو جيرم سي يدخل كاع داخل لوندوميتر، سي بون يكون داخل، يخلي اون سيكاتريس. فوالا هاي لا سيكاتريس، هاهي خلي اون سيكاتريس يكون داخل، خليها لا سيكاتريس هذه نعيطولها مش عارفه شنو نعيطولها، كايات دو فيبرين. تتنحى كي عاود يصرا لا ريجينيراسيون تاع ليبيثيليوم، كي يصرا التجديد تتنحى فوالا. بعد سينسيتريوفوبلاستيك هذا ولا لو تيشو سينسيتيال يدير عنده واحد الميزه شغل اللي هو يقدر الشعيرات الدمويه اللي يجوزوا على لي تيشو كونجونكتيف. هذوك الشعيرات الدمويه هو يقدر يفتحهم، كي يفتحهم يبداو يفرغوا المحتوى نتاعهم داخل لي لاكون. فوالا هذوك لي لاكون مثل لاكون سونغين ماتيرنال يكبروا لي لاكون هذه بيان سور. دونك يولي لو جيرم نتاعنا باش يولي اون كونتاكت ديريكت مع الدم تاع يماه. دونك يكون اون كونتاكت ديريكت صافي دير يدي من عندها لوكسيجين ويدي من عندها لي سوبستانس اللي يسحقوهم باش يكبر. فوالا هذا واش يصرا في 10 جور. بعد من 11 12 13 يصرا تصرا التشكل تاع لا فيديكول امبيليكال. و ال 13 ل 15 دوك نشوفو واش يصرا ثانيك. ال 14 جور المهم 14 جور تخلص لانيداسيون و تروفوبلاست يبدا يكمل التطور تاعو باش تكون لي لا بلاسنتا. لا بلاسنتا هذه تشوفوها نورمالمون في السيمانه الجايه ماشي دوكا. المهم لانيداسيون سي بون جيسبر تكونوا فهمتوها برك. ندخلو في البريغاستريلاسيون. البريغاستريلاسيون اللي تصرا في الويتيام جور. هو واش البريغاستريلاسيون؟ هو تحول نتاع البوتون امبريونير لانديسك ديدرميك ولا ان جيرم ديدرميك. في الويتيام جور certains cellules du bouton embryonnaire يتقسموا لي زوج. لي سيلول تاع البوتون امبريونير ثاني كيتقسموا لي الزوج، تولي لي يكونوا سيباريين باغ اون ممبران بازال. فوالا هادوك لي كوش عندي زوج لابيت، وحده نعيطولها ليبيبلاست ووحده ليبوبلاست. ليبيبلاست تكون هي لا فوي ولا لا لام تكون دورسال، تكون في الكوتي دورسال، والايبوبلاست تكون في الفونترال. الايبيبلاست صافي تكون اون كونتاكت مع لي سيلول شويه هذوك اللي بقاو من البوتون امبريونير، والايبوبلاست تكون اون كونتاكت مع بلاستوسيل. هكذا كي المهم يتشكل الايبيبلاست والايبوبلاست تولي عندنا حاجه اللي هي نولو نعرفوا الاتجاه نتاع لومبريون تاعنا، نولو نعرفوا لا بارتي دورسال نتاعو و الفونترال نتاعو. هذه الحاجه مليحه وما تصرا لا بريغاستريلاسيون. هنايا ان ميم طون نورمالمون هذه تاع لو بوتون بلوتو نتاع لا كافيتي امينيوتيك، بصح المهم حكينا عليها هنا en raison d'un phénomène d'apoptose. ça veut dire موت الخلايا النورمال، un phénomène normal. ما يصرا ما يصرا هذا واسمو جوغ تولي كروزي البوتون امبريونير يولي كروزي على داخل. نشوفو هنايا
ولي كروزي على داخل. ايه هذيك هي لا كافيتي امينيوتيك. الكافيتي امينيوتيك تكون بحدة واش بالإيبيبلاست من تحت، من الإيبيبلاست، ومن فوق نلقاو كالكو سيلول نتاع السيتوتروفوبلاست ولا تروفوبلاست كيف نعيطولهم لي زامينيوبلاست. لو بروسيسوس تاع البريغاسيولاسيون نعيطولو لا بروسيسوس دي ديليميتاسيون. علاه باسكو حدد لي كيما قلنا حدد لي الجهه الدورسال الدورسال والventre. On obtient alors un blastula secondaire, le germe didermique. Voilà, donc هو le germe didermique qui ولا عندي زوج ولا نعيطولها لا plaque embryonnaire. ومن بعد لامينيوجينيس هي قلنا بلي نفسها واش حكينا من قبل هي لا فورماسيون تاع لا كافيتي امينيوتيك. برك هنا واش زادوا لنا قالوا لنا برك بلي لي سيلول سيتوتروفوبلاست هذوك اللي كنا نعيطوا لهم امينيوبلاست هما لو توا تاع لا كافيتي امينيوتيك السقف تاعها، وتاع لو بوتون امبريونال سافدير ليبيبلاست هو لو بلونشي. ولو جيرم يبقى ديديرميك، يبقى هكذا ديديرميك حتى 15 16 جور باش بعد يتقسم. نشوفو كيفاش يتقسم. ومن بعد الفيزيكول امبيليكال. الفيزيكول امبيليكال هنا شويه الحالات زاد تخلعت. هنا واش يصرا شويه دي سيلول السيتوتروفوبلاست هذا يتنحاو منه شويه دي سيلول، ماشي يتنحاو كاع تعرفي يدلناو لهذا الكوتي، يشكلوا لي ان ميزونشيم بريمير. يشكلوا لي هذا الفاد اللي كتشوفوا هنا كاع ان ميزونشيم بريمير. ما نشوفوا كيفاش يولي. ومن بعد لي سيلول لي بلو انترن صافي هادو يتسقموا بيان و يغطوا لي يولوا جور يديروا لي ان ممبران سموها ممبران دو بيزر. هذه هي ممبران فين تولي تونتوري لي لو بلاستوسي تولي تونتوري لي لو بلاستوسيل هكذا. مادام هما يحبوا يعيونا بزاف يحبوا يكرهوا لنا حياتنا بدلوا له اسمو ورجعوا اسمو ليسيتوسيل بريمير. مانيش عارفه البيوت علاش يبدلوا الاسماوات المخرجين. بوندون سي طون ان ميم طون واش يصرا هادوما لي سيلول نتاع ليبوبلاست هادو يبداو يكبروا يتكاثروا ويدناو من هذا الجهه. هاهم كيفاش يبداو يدناو لاتيرال من هذه الجهه باش يقدروا يغطوا لي لي سيتوسيل البريمير. كي يولوا يغطوه لي كامل يولوا هكا كومبلي نولوا نعيطولو لي سيتوسيل دوزيام فوالا ولا سكوندير. هذه هي لازم يبدلوا له الاسم صراحه يزيدوا شعره يبدلوا له الاسم. هو لو فيتور فيزيكول امبيليكال. هذاك لو سيتوسيل سكوندير هو اي لي هو الفيزيكول امبيليكال. بعد هاد البارتي ما فهمتهاش وما كما سيت ما فهمتهاش دونك حطوها كيما راهي. ومن بعد موراها صرا l'apparition du xylome externe ou la formation du mésoplaste extra-embryonnaire. دوكا هادوك صراو في 13 جور. دوكا من 13 ل 15 جور واش يصرا مثل لا واش يصرا الخبر ميزونشيم نتاعنا. هذاك الميزونشيم هذا هو ميزونشيم اكسترا امبريون. هذا هو الميزونشيم اكسترا امبريون. هذا من قلت لي لو جيرم نتاعنا كبر بزاف باسكو زادوا فيه بزاف صوالح يبدا يصرى لو ديكول يبداو يولوا ماشي لاصقين تاع لا بلاك امبريونير مع لامينيوز هذا و الفيزيكول امبيليكال هذا يصرى لها ان ديكول صراحه ديكول مع هذا لا بلاك. فوالا وشوف كيفاش تولد ماشي هكا هي بالضبط. شوف كيفاش تولد. هنا واش يصرى يتشكلوا لي دو لام ميزوبلاستيك و
mais deux mésoplastique ou un cylindre extra-embryonnaire. Le cylindre extra-embryonnaire هذا هو genre داخل الميزونشيم اكسترن هذاك يتشكل لي genre يبدا يتخرج فميك يتشكل لي هكذا الهلال هكا. هذاك هو لو سيلون اكسترا امبريونير. دوك بعد في التخازيم سما نشوفو واش يولي هذا هو او يبقاو لي سيلول اللي الميزونشيم اكسترا سيلولار اللي بقى لي اكسترا امبريونير اللي بقى لي لاصق مع تروفو لاصق مع لا بلاك هذا باش نعيطولو لا لام كوريال ولا ان كوريون. و لي سيلول اللي بقاو لاصقين لي مع شنو مع لامينيوم ولا كافيتي امينيوتيك هادو نعيطولهم سوماتو بلور اكسترا امبريونير نورمالمون. و هادو اللي لاصقه مع الفيزيكول امبليكال نعيطولها سبلونكلون بلور واقع اكسترا امبريونير. هادو باعتك هادو كامل اللي هدرنا عليهم لي سيلول لي لام يتلاقاو في بلاصه هذه هي نعيطولها بيديكول امبريونير ولا بيديكول دو فيكساسيون اللي هي ان فيتور كوردون امبليكال. فوالا كملنا لا دوزيام سيمين تبقالنا لا تروازيام سيمين الخطره الجايه ان شاء الله تكونوا فهمتوا ما خلطتكمش. فوالا.